Salam alaikum. مرحبا بكم في هاد لا دوزيام بارتي ديال لوردر اي اوبيراسيون ديال تروازيام اني كوليج. في لوردر اي اوبيراسيون في لا ديرنيير سيونس قلنا الى عندنا لاديسيون ولا سوستراكسيون ما كيوقع والو. دابا لوردر اي لا مولتيبليكاسيون، يعني مثلا اش كنقصدو باش ما نبقاش نخربق عليكم بالهضره. الى عندنا باغ اكزومبل اكس انفيريور ا 4، كنا قلنا الا بغينا نزيدو نقصو اللي بغينا كيبقى لوردر هو، ولكن دابا في لا مولتيبليكاسيون الا ضربنا في ان نومبر بوزيتيف ماشي بحال الا ضربنا في ان نومبر نيجاتيف. غنقول لكم علاش. الا عندنا مثلا كنا كنعرفوا بلي 3 انفيريور ا 4 ياك 3 صغر من 4. الا ضربت مثلا هنا في فوا 2 هنا في فوا 2 اش كيوقع؟ هذه كتعطيني 6 وهذه كتعطيني 8. شكون اللي كبير؟ 8. ما كاين حتى مشكل، بقى لوردر هو. ولكن إلا ضربت في موان 2 3 فوا موان 2 هي موان 6، 4 فوا موان 2 هي موان 8. شكون اللي كبير، موان 6 ولا موان 8؟ إذا موان 6 كبر من موان 8، دونك كنديرو موان 6 سوبيريور أ موان 8. مبقى والو، لا بقى مشكل شنو هو؟ كان انفيريور ولا سوبيريور. إذا الترتيب كيتبدل حيت ضربنا في ان نومبر نيجاتيف. كاين اللي كيقول لي عاوتاني هادشي راه ما كيديروهش لينا في لي زيكزارسيس. حنا غنمشيو ليكزارسيس. مثلا هنا عندنا اكس انفيريور ا 4 وقالوا لينا نديرو لا كومباريزون اونتر 3 اكس ولا موان 3 اكس اي موان 12. اشنو غادي ندير؟ عندي اكس انفيريور ا 4، انا بغيت موان 3 اكس. إذا on a x inférieur à 4, donc x fois moins 3, 4 fois moins 3. إلا درتي هكا عندو وقعتي في المحظور، وقعتي في الخطأ. علاش؟ حيت ضربتي في ان نومبر نيجاتيف خاص لوردر يتبدل، ما غيبقاش انفيريور غيولي سوبيريور. هنا كتكون فهمتي اشنو كدير. Alors, x fois moins 3 est moins 3x est supérieur à 4 fois moins 3 est moins 12. Donc moins 3x est supérieur à moins 12. بعض المرات كيعطيونا شي حاجة معقدة وخصنا نلقاو هنا x العكس. مثلا إلا عندنا مثلا moins 6 sur 4 ولا sur 5 x est supérieur ou égal à moins 2. هنا مثلا قالوا لنا نلقاو اكس كيفاش داير. اذا باش نلقاو اكس خصنا نحيدو هاد موان 6 سور 5. اشنو كنديرو؟ موان 6 سور 5 اكس موان 2. باش نتخلص اذا عندي هنا الضرب غادي نضرب في لانفيرس دو موان 6 سور 5. موان كنضرب في 5 فوا موان 6 و حتى هنا كنضرب في 5 سور موان 6. ولكن واحد الحاجه ما وقعتش فيها، ما غيبقاش هذا هكا، غيولي انفيريور حيت ضربت في ان نومبر نيجاتيف. علاش ضربت في لانفيرس؟ باش ندير لا سامبليفيكاسيون 5 6 و موان راه كيعطينا بلس. اش كيبقى عندي؟ كيبقى عندي اكس انفيريور moins fois moins il y a plus, 2 fois 5 il y a 10 sur 6. Alors, غادي غير ندير لا simplification نقسم على جوج هي 5 sur 3. Donc x inférieur à 5 sur 3. إذا شفتوا اش كيوقع. ولكن هادشي كامل باش يشد هنا خصنا دي زيكزارسيس، نديرو دي زيكزارسيس. بقى لينا حوايج اخرين هي لانفيرس. ملي كنبغيو نديرو لانفيرس هنا كاينين مشاكل اخرين. شنو هما؟ الا كان عندي مثلا باش نحط لكم هاد لا بروبريتي a inférieur ou égal à b avec a et b sont des nombres strictement positifs. دابا كنهضروا على اعداد موجبه. الا كان هذا هكا فنقدر نقول بان l'inverse de A ou l'inverse de B est supérieur.
كيتبدل الترتيب. نعطيكم مثال بسيط، مثلا 3 سوبيريور ا 4 مثلا سوبيريور ا 2 ياك. ولكن الا درنا لانفيرس ديال 3 المقلوب هي 1 على 3 وجوج هي 1 على 2، شكون اللي كبير؟ 1 على 2 ولا 1 على 3؟ ما عرفتش شكون اللي كبير، واش نص خبزه ولا الثلث ديال الخبزه؟ القضيه فيها الخبز، النص ديال الخبزه كبير كثر. اذا غنديرو 1 sur 2 supérieur à 1 sur 3. دونك l'ordre كيتبدل، كيولي 1 sur a supérieur à 1 sur b. فين نقدروا نحتاجوا هادو؟ تقدروا مثلا تكون عندي 2 sur x supérieur à 3 sur 4 sur 5. بغينا x اش كنديرو؟ كنقلب هاد دونك 2x sur 2. Donc x sur 2 est inférieur, de l'ordre, à 5 sur 3. Alors, je vais aller نضرب هنا في جوج وهنا في جوج. علاش؟ باش ندير لا سامبليفيكاسيون كيبقى ليا x inférieur 5 fois 2 هي 10 sur 3. وكنلقى لا كومباريزون دو x et 10 sur 3. اذا تخدموا العقل ديالكم وتعاملوا مع لا كيسيون، اشنو خصكم تعرفوا هما هادو. بقاو ليا جوج حوايج اخرين غنهضر عليهم في الاخر، هو لوردر اي لو كاري. فين غنحتاجو؟ مثلا عندي شويه في الوقت شويه الخدمه، كاين شويه الخدمه مع طويل وكثر الخاصيات. هو الا بغيت ندير لا كومباريزون de 3 racines de 2 et 2 racines carrées de 3. إلا درت لا ديفيرونس ما غتعطيني حتى حاجة. بغيت نزيد ونقص ما كاين ما نزيد، ما كاين ما نقص. بغيت نضرب ما كاين فاش نضرب. بغيت ندير لا كومباريزون ديريكتومون ما كاينش كيفاش 3 راسين دو 2 2 راسين 3. ما عرفتش شكون اللي كبير فيهم. هنا خصنا ندخل واحد الحاجة أخرى. شكون اللي مبرصنا هنا؟ مبرصنا الراسين كاري. كون قلتي لي 3 فوا 2 2 فوا 3 غنعرف شكون اللي كبير ولا شكون اللي صغير. ولكن حيت كاين الغاسين كاري وهادو دو نومبر ستريكتومون بوزيتيف باش ندير او كاري يكون بوزيتيف. اذا اش كنديرو؟ كنمشي نحسب هادي او كاري. on a 3 racines de 2 le tout au carré égale à 3 au carré fois racine de 2 au carré. حيت كاين بارونتيز راه ماشي كندير 3 بوحده ولا هذا بوحده، كل واحد فيهم كنعطيوه أس 2. 3 au carré هي 9 ماشي 6. هنا الغاسين كيمشي مع 2 كنبقى هنا 2 إيكال 18 ياك. كنمشي نحسب هادي au carré et 2 racines carrées de 3 le tout au carré égale à 2 au carré fois racine de 3 au carré. 2 au carré هي 4 racine 3 au carré هي 3 4 fois 3 هي 12. شكون اللي كبير 18 ولا 12؟ 18. إذا هذا كبر من هنا كوم 3 racine carrée de 2 au carré supérieur ou égal à 2 racine carrée de 3 au carré. alors ملي هذا كبر من هذا أس 2 يعني إلا كان أس 2 كبير كيبقى العدد كبير. دونك 3 racine carrée de 2 supérieur à 2 racine carrée de 3. هنا درت لا كومباريزون لهادوك الجوج. إذا إلا بغيت ندير في عندي غير الغاسين كاري مبرزطني كندير او كاري، ولكن خصو يكونوا ديناهم بوزيتيف. علاش؟ راه نقدر مثلا نحيد هادو دابا. عقلوا شنو لقينا هادي كبر من هادي. اذا ما غاديش كاع نحيد الاجوبه. بغينا نقارنو موان 3 راسين كاري دو 2 اي موان 2 راسين كاري دو 3. كاين اللي اش كيدير؟ كيمشي يدير هادي او كاري وهادي او كاري وكيشوف شكون اللي كبير. الا درتيهم او كاري غيعطيوك نفس النتيجه وكتقول لا. هنا اش كنديرو؟ كندير بحال ما كاينش ناقص، كندير لا كومباريزون هكا كنكتبها هاد الجواب. كنلقى في الاخر 3 راسين كاري دو 2 اي 2 راسين كاري دو 3. اش كنزيد؟ كنضرب باش يكون عندي موان، كنضرب هنا في موان وهنا في موان.
Donc, هانتوما. Donc, moins 3 racine carrée de 2 est inférieur à moins 2 racine carrée de 3. علاش؟ حيت هذه إلا بغيتي تدخلها ناقص بحال ضربتيها في موان زان، و موان زان سي ان نومبر نيجاتيف، دونك لوردر كيتبدل كيولي انفيريور. فهمتوا دابا مزيان؟ دونك نتمنى يكون هادشي موضح. بوزيتيف او كاري خصو يكونوا بوزيتيف، عطاوهم ليا هكا كندير بحال ما كاينش ناقص، كنمشي ندير لا كومباريزون ديال نومبر وفي الاخر كنضرب في موان وكنبدل لوردر. هادشي اللي كاين في لوردر اوبيراسيون. بقى لينا لونكادغمون نديروه ان شاء الله.